Yo bro، في الفيديو فايش نفهموا مع بعضنا spécialité l'IoT، شنو هو l'IoT. واذا كان انت مهتم تحب تقراه ولا سمعت به، في الفيديو فاي ان شاء الله باش تفهم شنو هي l'IoT. شباب، تنسوش تعملوا like، share. l'IoT هو Internet of Things، انترنت الاشياء. يقول قايل: يا رودا، شنو هذه انترنت الاشياء؟ باهي bro، مثال باش ناخذوا باب، الباب فايا باش نولوا نتحكم فيه بالانترنت. هنا مثال الباب، باش نعملو كارت هنا، نحطو par exemple carte Arduino هذي، تاك، Arduino، carte Arduino لهنا. باش نحطو لهنا des vérins، زيرانات، باش نعملو commande صغيرة، commande فيها open open، فيها bouton close، باش تولي تحل وتسكر الباب فك. هذه هي انترنت الاشياء. انترنت الاشياء هي كيفاش تولي تحكم في اي حاجة في مخك بالانترنت. باهي، باش نعطيكم exemple شباب، ضرب على الاخر. نحكيو على smart home، smart home، المنزل الذكي قال الاخر. باهي، عندنا لهنا دار، الدار متاعك هذي، ما نعرفش علاش ديما نصب بالمقلوب حصير. باهي، انتي لهنا في الخدمة، هذي ال home تاعك. باهي، ولهنا انتي في الشركة اللي هي company، الشركة لهنا، برشا étageات، هذي comme ça، هذي اللي هي work space متاعك، الشركة اللي تخدم فيها. انت يا bro في النهار هذاك طلع حالك عارفك مثال، وعندك منقالة اللي هي smart watch. smart watch هذيك فيها capteur، مش يعرف انه انت c'est bon، مثال يطلع لك tension ولا حاجه. وقت تبدا انت في الطريق من الدار، من الخدمه للدار، smart watch هذيك بما انه عرفت اللي tension تاعك طالعه، باش تعرف notification عباره للدار انه انت راك معناها منرفز ولا حاجه. تصور انت عندك لهنا دوش ذكي، الدوش هذاك يبدا يسخن في الماء اوتوماتيك. عندك لهنا مثال ampli تاع musique، ampli تاع musique مش تحط لك الاخر موسيقى هادية باش كي تدخل الدار تخليك relax شوية. مش تكون عندك مثال أضواء قوية في الدار، ضوء قوي، مش تخليه ضوء فكا زادة هادي، مش تجي لهنا ضوء فكا طيحله في القوة متاعو يولي شوية، باش كيف تدخل انتي للدار يا bro نفسيا ترتاح وال tension بتاعك يطيح. هذا كليك كيفاش صار؟ هذا كليك صار بحاجة اسمها انترنت الاشياء.